صباحكم فرحة وبسمة، صباحكم رزق كبير وحظ وفير، صباحكم أخبار مزيانة وضحكة مليانة. نهاركم أسعد الأيام مستمعينا مستمعي رادة FM. باش نكون معكم مانيش بروحي اليوم، فما شكون معايا؟ انتصار، صباح الخير. صباح النور، ميرسي. يعيشك، صباح الخير انتصار. هذيا باش تكونوا معاكم انا وياها من وراء الميكرو اليوم من 9 حتى ل 11، وايمان شوات في جانب التقني، باش نعيش مع بعضنا برشا فقرات وبرشا حكايات يهمكم، يهموا صحتكم والدنيا الكل. باش نبداو اول حاجة بالطقس اليوم، باش يكون بعض السحب باغلب الجهات وتكون محليا كثيفة بالجنوب الشرقي، وتتجه الريح الى القطاع الجنوبي ضعيفة فمعتدله من 10 الى 25 كم في الساعه، والبحر باش يكون مضطرب فقليل الاضطراب. تتراوح الحرارة في الليل ما بين درجتين و6 درجات بالمرتفعات الغربية وبين 6 و10 درجات ببقية الجهات. خليكم معنا، فاصل غنائي قصير ونرجع نشوفوا أهم فقراتنا متاع اليوم.